يا هلا ومرحبا فيكم وحياكم الله في حلقة جديدة من برنامج اللي طراها في حلقتنا 17. بصراحة الحلقة السابقة يعني حركت خلينا نقول مياه راكدة بصراحة، ولقيت تعليقات واقتراحات وايد حلوة من السادة المتابعين، اللي أشكرهم على أنهم يعني قضوا بعض الوقت وتحملوا الحنة. زين، يبدو أنه كان الموضوع مثير لدرجة أنه يعني جتني مقترحات أن أنا أسوي حلقة عن اللهجات، اللهجة الكويتية تحديدا، وشلون يعني نعربها، وشلون نتخير كلماتنا، وشنو القياسات المستخدمة في لهجتنا. وهذا ديدن الأفكار. يعني أنا فكرة برنامج اللي طراها تقوم على أن إحنا بس ترى نثير الأفكار اللي تطري في البال بأقل قدر من الإعداد. إنزين، فعشان كذي يعني أنا أحاول كثر ما أقدر أن أنا ما أتوسع بالتفصيل، لأن التفصيل دائما يهم الناس اللي مختصة. لذلك أنا أخليها دائما في برنامج اللي هو مقال فيه. وفكرة برنامج مقال فيه إنه يكون متخصص في إعداد الكلام اللي فيه في الغالب، يعني أعده بشكل مسبق، وبالتالي أتحكى في الموضوع اللي أنا أبي أقوله، لأن هني يحمل خلينا نقول يعني مسؤولية نقل المعلومة العلمية الدقيقة اللي لازم تكون موثقة وينسب فيها الكلام إلى أهله من خلال يعني التوثيق. لكن في برنامج اللي طراها يعني في الغالب وأنا أمشي وأنا أركض وأنا أشوف مواقف أو أتذكر مواقف، فبالتالي تطري في بالي الفكرة ويعني أقلبها شوي بمخي، وبالتالي أعرضها. من بين المقترحات اللي وصلت لي إنه ليش ما تقرأ من تيلي برومتر. تيلي برومتر هو جهاز يقرون يستخدمونه، كانوا في يعني قديم هو، وكان جهاز مكلف في ذاك الوقت يعني. زين، ينحط أمام عدسة الكاميرا ويطلع فيه الكلام، فيقرأ المذيع من خلال توقيت معين، وتطور عبر التاريخ، لكن اليوم وصل إلى كلفة زهيدة جدا. كل اللي تحتاجه تليفونك وجهاز يعني ما يكلفك أكثر من $50، تركبه شيء على العدسة ويعكس الكلام من خلال الآب، ويبدأ يتدرج. وأنا ما استخدمه إلا في التصوير المحترف لغايات محترفة. زين، يعني عندي برنامج سويته عن التوثيق العلمي في الاي بي اي، استخدمته كثيرا يعني في كثير من المقاطع اللي موجودة فيه. لكن يعني دام ان هني الحوار حوار ودي ومن الذاكرة وكذي، ما اظن ان انا احتاج مثل هذا، خصوصا ان يعني الكلام التلقائي واللي يعني يطلع من القلب ترى يوصل دائما، انا عندي للقلب بسرعة. دائما الحكي العلمي ترى حكي دمه ثقيل. ليش؟ لأنه حكي جاد، يفترض يخلو من العواطف، يخلو من آه التنميق اللغوي. زين، فيبي لنا يكون الكلام جاد، لا يحمل إلا المعنى اللي يقصده المتكلم. وهذا دائما دمه ثقيل. عشان كذي دائما تلاقون يعني كثير من اللي موجودين، خصوصا في تخصصاتنا النفسية والطبية مثلا بعد بشكل أعم، تلاقيهم يعني اللي طبيب صجي واخصائي صجي دائما يحاول يلتزم بمنهج محدد وواضح، وهذا دائما يكون بعيد عن الاثاره. بينما من اللي يسوي الصخب؟ الاخصائي النفسي اللي يقول لك والله انا يعني ويشتغل محقق، انا هديت المريض ورحت قلت يقول لي مدري منو من اهله. زين، ولقيت هني العله وحليتها، وما يعني هذا صراحه لا يعني كلام ما في، لا يحمل الا الاثاره اللي ليس لها اي معنى علمي ولا
يتناسب مع أخلاقيات المهنة، لكن يسوي صدى إعلامي كذي قوي. ييجي لك طبيب يقول لك لا تشرب الحليب، والحليب فيه مدري شنو، والحليب السم، وعمركم شفتوا يعني كائن حي يشرب حليب بقر غير الإنسان، غير يعني كلام سخيف ومعلومات يعني لا معنى لها، وما تؤدي إلا إلى إثارة إعلامية. فإحنا هني في برنامجنا يعني خفاف كذي، المفروض إن نكون خفاف عليكم، وما يعني ما ما نشغلكم وايد. أنا ودي إن هذا البرنامج إن إحنا نتسلى فيه ونسمع فيه ونتثقف، لأنه في الغالب أو في النهاية على الباحث إنه هو يدوّر المعلومة، على المتلقي إنه يدوّر المعلومة ويتأكد منها ويقرأ ويتابع ويشوف و ويتعلم ويعلمنا معاه. يعني لا تبخلون علينا إذا أثاركم أي موضوع وتعمقتوا فيه إنه يعني تبلغونا أو توصلونه لنا، لأن في النهاية الإنسان جميل إنه يتعلم ويشوف التجارب الإنسانية الموجودة، لأن هي تجارب. أنا دائمًا يعني أفترض أن التجارب أو أعتبر التجارب الإنسانية هي تجارب فريدة، وإن تشابهت في الخطوط العامة، لكن واقعها على كل فرد منا بشكل مختلف. آمم، م واحد من الأسئلة اللي وُجهت لي: ليش أنت نشوف عيونك يعني تنحاش من العدسة؟ طبعًا لعدة اعتبارات. الاعتبار الأول اعتبار جمالي. أنا دائمًا أحب إن لمّن أصوّر المقابلات وكذي إن المشاه ال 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 يعني المتكلم ما يطالع العدسة مثل ما أنا الحين قاعد أسوي كذي، زين. دائمًا أنا أحب إنه يطالع كأنه قاعد يتكلم مع أحد، هذا في المقام الأول. لكن أنا مو هذا السبب اللي يخلي عيوني يعني تهرب من العدسة. اللي يخلّيني أهرب من العدسة إنه اللي أنا قاعد أسويه هو شخص واحد، يعني هاي إدارة شخص واحد. فأنا مضطر أثناء التسجيل أتأكد إن الصوت شغال، الصورة شغالة، الفوكس مضبوط، الإضاءة ما تغيرت، وأشياء من هذا القبيل. زين. يعني يمكن ما كانت متاحة من قبل إنك أنت تقدر تتحكم في هذه الأشياء وأنت قاعد في مكانك، لكن اليوم مع التطور التكنولوجي، وهذا اللي اليوم باحكي فيه، يعني أنت تقدر تسوي شي. لذلك أنا لمن تنحاش عيوني، فإما قاعد أطالع الإضاءة أو قاعد أطالع الآيباد اللي هو الحين أنا حاطه شي قبالي، إنزين، فقاعد أطالع ال القيا ال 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 شو اسمه المؤشرات مالت التصوير. أنا اليوم قاعد أصوّر بمكان ثاني في وبالتالي مستخدم إضاءة طبيعية بالكامل، ما يعني هذه الدريشة قاعد تسوي لي الfill light، ومو حاط أي شيء على هالجهة، بس في الbackground مستخدم الإضاءة الزرقا عشان أسوي لكم هالظل الحلو مع هني أو هني، زين، عشان أسوي لكم هالظل الحلو مع الشيارة هذه البامبو. زين. بالنسبة للتكنولوجيا وتطورها، بصراحة وأنا قاعد أفكر في شي قاعد تذكرت في 2000 أظن 7 2008 كنت في أوروبا، وكنت حاجز عن طريق الإنترنت. بذاك الوقت الحجز عن طريق الإنترنت يعني شيء جديد، وإحنا يعني ما أدري نثق فيه ما نثق فيه. أنا أول حجز سويته لفندق عبر الإنترنت كنت في 2004، صيف 2004، باروح يعني أنا وزوجتي وبنتي إلى نبي أي بقعة في الدنيا، تأخرنا بالصيف ونبي تذاكر معقولة الأسعار وفنادق. فكان الحجز عن طريق الشركات. فكان مشهور عندنا هني في مجمع في الديرة في شارع فهد السالم، مجمع الله يحفظك نسيته، آفة العلم النسيان. ها، ف الحين يطرى على بالي. مجمّع الدولية، وكان في 2، واحد اللي فيه المسابيح والأشياء هذه اللي يكون صوب المثنى، وفي واحد لأ الدولية اللي فيه شركات السياحة والأشياء هذه، اللي كان يعني خلف مواقف في شارع فهد السالم، اللي هو يعني مقابل المثنى يصير، مو يمه. فذاك المجمّع كان فيه وايد شركات. فأنا أتذكر إنه كل ما لقينا حجز طيارة زين
نلاقي الفنادق أسعارها وايد غالية. فأنا أتذكر بذاك اليوم زين يعني حتى قررت إني أنا أروح روسيا، لكن الفنادق كانت غالية زي موسكو بذاك الوقت ما كانت وجهة مشهورة. فأذكر إني حصلت تذاكر تمام لألمانيا، بس الأسعار مالت الفنادق كانت وايد غالية. فأذكر رُحت البيت قلت خليني أجرب أنا أشوف الفنادق، فدخلت على موقع اسمه travel now. أنا ما أدري إذا للحين شغال والّا لأ، خليني أشيك عليه بعد التصوير. فلقيت فندق 4 نجوم اسمه شتايننبرجر، فندق شكله زين وأموره تمام. فقلت خل أطالع، لقيته بسعر وايد رخيص، يعني بذاك الوقت كم $70 حق الليلة، يعني الليلتين ب$140 مع الضرايب مع فقلت ها، فكلمت شركة الطيران حجزت هذا وبديت أحجز الفندق. يوم حجزت الفندق فقال لي confirm وبس. وطبعت له ورقة، بس يعني ما أدري حاجز مو حاجز، يعني إحنا ترى أنت اليوم قاعد تضحك على هذه الفكرة، بس ذاك الوقت أنت دافع في كريدت كارد وحاطه في الإنترنت وخايف راح يبوقوني، راح ما أدري شنو، لا انصبوا علي أنا ما أدري منو. ما كان مفهوم الشراء عن طريق الإنترنت بهذا الوضوح اللي اليوم موجود. فأذكر حجزت، وبعدين بعد يومين دقيت على الشركة قالوا لي يبا أنت حاجز، دقيت على الفندق صدق موجود. وسافرت أتذكر كانت الرحلة على طريق الخليج، وصلنا الصبح وقعدنا نسأل الفندق موجود مو موجود، يعني أنا للحين عندي هاجس إنه لأ مو صدق. فرحنا الفندق ولا فندق موجود، وكانت بكل سهالة أخذت الورقة، وحتى ما طلبت الورقة قالت لي اسمك كان موجود الحجز خالص أنت تفضل الغرفة. فهني بصراحة انفتحت لنا آفاق جديدة. فتطورت المواقع وقمنا نحجز دائما من خلالها، كنا نحصل أسعار أرخص، إلى أن جاء موقع Booking.com. Booking.com أنا أتذكر أنه في 2007 يعني كنت أنا أحجز. طبعا الفكرة هناك دائما كنت تحجز من ال ال الكمبيوتر، يعني دائما حتى لما نسافر نبي نروح ندورنا، كان في شيء يسمونه مقهى انترنت، كمبيوترات وانترنت، وانت تبدا تشتغل على اللي انت تبيه وتسويه. فاتذكر اني ذاك اليوم ما حصلت كمبيوتر، كنت ابي الغي رحلات. كنا في المانيا في مدينه ما اذكر شنو هي كانت، بس تبعد على الاقل 400 500 كيلو عن فرانكفورت. فقررنا نقعد في فرانكفورت مده اطول. فكنت ابي حجز والغي حجوزات واغير اشياء. فدخلت من الايبود بذاك الوقت توه صاير سمارت، وصاير في يعني براوزر انك انت تدش والمواقع. فاتذكر شبكت وايرلسلي من الايبود على ما ادري محل، اتذكر كنت قاعد داخل شي على السلم، وقعدت وصلني في الانترنت، ودخلت على booking.com وانا اتوقع راح الاقي اشياء صغيره. فلأول مره انبهرت في شكل البراوزر وشلون كان يعني الموقع، إن يعني أعيد تشكيله. يعني اليوم هذا أنت تاخذه فور جرانتد لما أنت قاعد تطالع أي موقع، لأنه يدخل على موقع الموبايل. بس بذاك الوقت أتذكر انبهاري شلون أن الحجز عن طريق الآيبود والقراءة وايد كانت أفضل من الكمبيوتر الديسكتوب، وتعديله وترتيبه يعني وبروز المعلومات اللي أنت تبيها. فكان بصراحة شيء مبهر في ذلك الوقت. وسويت حجوزاتي ورتبتها وسويتها، وظل عالق في بالي ان انا مره ثانيه لما بحجز راح احجز من الايبود مو من الديسكتوب. الى ان يعني طبعا هي ثوره الايفون والاشياء هذه كانت توها، يعني يمكن 2006 2007 اول ايبود نزل، اول ايفون نزل. فما كان المفهوم ترى مثل ما هو الحين. كنا احنا نعيب على الايفون ذاك الوقت انه ما ينقل البيانات عن طريق البلوتوث، وهذا كان عيب حقيقي في الموضوع. بينما الثورة الحقيقية اللي سواها الايفون كان هو انه يخليك 24 ساعة اونلاين، من خلال انك انت يصير الانترنت على موبايلك. وهذا كان تحدي في ذاك الوقت ومكلف،
إلى أن وصلنا إلى المرحلة اللي إحنا اليوم نوصل لها، اللي طراها إن التكنولوجيا مالت التصوير هذه ما كانت لتكون قبل كم سنة. الشيء الثاني الإعداد، أنا أحاول كثر ما أقدر إن أنا أقلل الأجهزة اللي أنا أستخدمها علشان يصير سهل إني أنا أسوي الفيديوهات هذه، لأن دائما التصوير الاحترافي ترى مهما بلغ من السهولة يتطلب جهد وإعداد. دائما أنا أقول إن التصوير يبي له إعداد، عشان تصويرك يطلع تمام لازم يكون إعدادك جيد. مرحلة ما قبل الإنتاج مهمة، مرحلة الإنتاج يبيلك تستخدم أدواتك برشاقة واقتصادية وبشكل سليم تستفيد من كل الأشياء اللي عندك. المونتاج، المونتاج هي عملية فكرية، خصوصا مو في شغلنا هذا، شغلنا هذا بسيط، ولكن في عملية إعداد الدراما أو الأشياء الوثائقية، العملية صناعة الفيلم الحقيقية تكون ترى في المونتاج، لأن المونتاج هي عملية فكرية في المقام الأول قبل لا تكون عملية فيها تنسيق، يعني من خلال تركيب المشاهد وتوليفها بحيث تعطي معنى. هذه العملية هي عملية، يعني دائما يقولون ان المونتير هو المخرج الثاني. زين، اذا كان المخرج هو يعني صاحب العمل في اثناء التصوير، يظل المونتير هو المخرج الثاني اللي يختار لك افضل اللقطات ويرتبها بافضل اشياء ويحل كل مشاكل المخرج الحقيقية في الانتاج الأول أو في عملية الإنتاج العمل. كثرت عليكم وايد وطليت عليكم بهالفترة، يعني لو تلاحظون بشكل وايد القصة من وراء ذلك إن العيال وكلمة العيال في اللغة العربية هو من تعيلهم، يعني عيالك وزوجاتك ودنياك كلها، ها واللي بذمتك كلهم هذول يعتبرون من العيال. ف أنا عيالي في سفر، زين، فأنا متفرغ قاعد بريحاتي، فأسوي أغلب الشغل يعني وعندي وقت جيد يعني إني أنا أسوي بعد الرياضة أو قبلها، ف والبيت هادي، فسويت لكم الوضع لأن ما في حد أحكي وياه، فحكي وياكم أنتم، فما في أجمل منكم وأحسن منكم. الله يعطيكم العافية ومشكورين على المتابعة، وبقول تصبحون على خير أو أوقات سعيدة.